مغردا احد شخصيات الدولة الكويتية يقول: واذا ما دخلنا للعراق راح ندخل لاس فيغاس. لاس فيغاس منطقة جميلة بالولايات المتحدة. يستهزئ بالعراق، يقول احنا نمنع الجمهور العراقي لسبب، لان الجمهور العراقي منتمي الى جهات اخرى. يقصد على اليمن؟ يقصد على اولادنا اللي هم لازمين الساتر. اقول له عراق ومن نسولف يسكت التاريخ، وانا بقلبي اللي يضدني مخلل فعله، بولاد الوطن يتحرر وينهاب، ما منطي الامريكي العنب والسله. الحشد تاج على راسك، ترضى ما ترضاش، لان ما خلى صارت على الوطن خله. وبولاد الصدر طلعت الامريكان، وانت منين؟